بعض الناس يقولون انه لماذا لماذا اخرجتم الوهابيه او مع انه ليس هناك نص مباشر وصريح يعني في في البيان المؤتمر عن انه الوهابيه ليسوا كذا لا هم من كان على سبيل الاشاعره والماتريديه ومن وافقهم فهو من اهل السنه والجماعه. تمام؟ طيب ما هو انتم الوهابيه واتباع ابن تيميه انتم اصلا تقولون نحن نخالف الاشاعره في اصول وفروع. فهل يمكن ان يكون مسمى اهل السنه والجماعه مشتملا على طائفتين متخالفتين في الاصول والفروع؟ باعترافنا وباعترافكم. نحن نناقش مساله علميه محضه ايها الاخوه الافاضل، يعني هذا المس... هذا المؤتمر انا في نظري على الاقل، واعتقد انه كثير من الناس عندما يعني راوا هذه الهجمه الشرسه يعني ت... ت... تفاجأوا انه لأن المؤتمر اصلا علمي. المؤتمر اصلا علمي، نتيجه اشكاليه كما قلت آنفا طيب نحن نعتقد أن أهل السنة هم هؤلاء طب بأي حق تقول لي لماذا لم تدخل أنا لا أعتقد أنهم داخلون لأنهم يخالفون في الأصول الأشاعر والماتورية طب إذا أنت تكفرهم لا نحن, نحن قلنا أن الأصل الجامعة لكل من انتمى للإسلام أننا لا نكفر أحدا من أهل القبلة بذنب ولا بشيء إلا بنفي ما أدخله في الإسلام طيب هل يدخل الواحد في الاسلام مثلا بموقفه من الاستغاثه؟ لا، مع ان موقف الاستغاثه، المساله في الاستغاثه والتوسل هي مساله خلافيه بيننا وبين الوهابيه، لكن لا يدخل الانسان في الاسلام نتيجه هذا الموقف، يدخل الاسلام في ال... الانسان في الاسلام نتيجه ماذا؟ نتيجه قوله واعتقاده بكلمه الشهاده، لا اله الا الله محمد رسول الله، اذا نقضت اصلا من هذه الاصول انت خرجت من الاسلام، لكن الخلافات التي هي بين الفرق الاسلاميه شيعه وزيديه ومعتزله وتيميه ومجسمه قدماء وجدد واشاعره وما وغير، هذه الخلافات خلافات لا ينبغي ان تكون في اصول الاسلام، لانها لو كانت في اصول الاسلام لم يعد من المستحسن ولا من اللائق ولا من المصيب ان نقول ان هذه فرقه اسلاميه اصلا. هذه فرقة ليست إسلامية يعني كما يقول بعض العلماء الذين صنفوا في الفرق قالوا هذه فرق منتسبة إلى الإسلام عن الباطنية والإسماعيلية فرق منتسبة إلى الإسلام وليست فرق إسلامية ليست فرقا إسلامية نحن كلامنا مع أهل الإسلام مقالات الإسلاميين لاحظ كما يقول الإمام أبو الحسن الأشعري المذهب المعتمد وهذا نحن أنا شخصيا قلته وقررته وغيري من المشايخ قرروا أن كل من دخل في الاسلام لا يجوز لنا ان نخرجه منه الا بما ينقض ما ادخله فيه ولا نخرج احدا بذنب ما لم يعتقد حل ذلك اذا كان مقطوعا به مش فقط اذا كان مختلفا فيه يعني بعض المسائل فيها خلاف بين العلماء هذا يقول حلال وهذا يقول حرام واحد يفعل الحلال عند فلان والحرام عند فلان او يفعل الحرام الذي هو حلال عند فلان هذا لا يخرج من من الاسلام وهذه مسائل معروفة فتشويه مثل هذا الكلام ودعوة بعض الناس أن أنتم قلتم عن أنفسكم أننا نحن المسلمون لا نحن لم نقل نحن المسلمون فقط نحن قلنا نحن نعتقد أن أهل السنة والجماعة بهذا التعريف لديهم المعيار والقواعد الأتقن الأشد إتقانا والأقرب صوابا إلى فهم الإسلام هذا لا يستلزم بالمره ان غيرهم لا يفهمون الاسلام بالمره غيرهم ماذا يفهمون الاسلام في جوانب واخطاوا في بعض الجوانب الاخرى وهذه الجوانب التي اخطاوا فيها نحن نقطع بانها ليست في اصول الاسلام المفروض والا لم ندخلهم في الاسلام اصلا ليسوا من اهل القبله وليسوا فرقا اسلاميه نحن نقول هي فرق اسلاميه اصلا فرق اسلاميه يعني حققت مقاصد الإسلام الكلية ثم خالفتنا في بعض الفروع نحن خالفناهم في بعض الفروع الخلاف حصل من الفريقين يا إخوان ليست حساسية إنهم خالفونا ولا خالفناهم لأن الخلاف هذا أمر إضافي صح يعني يعتبر من الطرفين فخالفونا خالفناهم هذه مسائل يعني ولاد صغار بقعدوا يلعبوا فيها في, في مين اللي خالف الثاني اثنين مخالفين بعض اثنين مخالفين بعض عليهم أن يجلسوا ويتناقشوا بهدوء مش بتراشق بالأحجار